جوهرة FM. جوهرة FM. الدنيا وما فيها. مليون وبالمليون fan على page الفيسبوك، les abonnés الكل، الناس اللي حطوا j'aime على page جوهرة FM، la page officielle جوهرة FM. وكانت عملية القرعة البارح وربح معنا غانم غوار. مرحبا بك. نوار مش غوار. نوار. غانم نوار، مرحبا يا غانم. بك اكثر، عايشك، اهلا بيك. ça va؟ الحمد لله لاباس، الحمد لله لاباس forme. هاي باهي، نتعرفوا عليك قبل كل شيء. غانم نوار. غانم نوار، 28 سنه، agent STEG. شنو اخر؟ شنو اخر؟ مثلا agent STEG عندك برشا؟ 3 سنين تو. معرس ليه؟ لا لا، مش معرس. وكيفاش تحط في ال j'aime وتنحي j'aime je n'aime plus باش انت ربحت معنا؟ لا لا لا. كيفاش تبعت المسابقة هذه نوعا ما، les j'aime على page الفيسبوك، page جوهرة FM؟ كيما الناس الكل نسمع ديما جوهرة، ديما نحب نشارك في المسابقات نتاعها و ça va، زهرت معايا وربحت. اي، و j'aime مع خطفت عندك انت بالذات، معناها كنت انت من الناس اللي هكا؟ ما يعني في العادة مزهر. تبع فيها الحكايه، ما دام انت ديما تسمع جوهره وكل، تبع في حكاية المليون fan 999. لا، ممكن نهارتها قلت خلينا نشارك، الحمد لله شاركت. معناها قبل ما كنتش fan page جوهرة FM؟ لا، انت كنت ديما نسمعها على ال site. وحتى الفيسبوك ما كنتش نستعمل ديما، معناها juste انا شوية الاصحاب ممكن، à part ça فيسبوك مانيش مغروم بيه برشا. باهي، مبروك عليك ال cadeau ات اللي تربحهم معنا. عندك billet d'avion aller-retour تونس اسطنبول من اهداء طه Voyages créateur de bonheur. عندك 3G box من اهداء اوريدو بحر. بكري شوية نحكيو في الكواليس، قلت لي كنت ماشي لوريدو. اي، كنت ماشي لوريدو باش نخلصهم في normalement facture كل شهر باش نخلصهم. وقت اللي سمعتكم ربحت خلصتهم déjà، خليتهم مشي. مبروك عليك. bon d'achat ب 100 دينار من اهداء BSM Call Center، numéro 1 des centres d'appel sur Sousse depuis 2006. برشا cadeau ات غنم. شكرا شكرا، عايشكم. كيفاش سمعت هكا وقت اللي ربحت؟ كي سمعت اسمك ايش قلت؟ معناها صدقت ما صدقتش؟ والله ما نعرفش، اول مرة ما ولا فما شكون قال لك؟ لا لا، déjà كنا نحط les écouteurs ونسمع معناها. déjà بال écouteurs. L'écouteur، ديما ديما connecté مع ال branché مع الناس الكل. مبروك عليك ال cadeau ات هذوما الكل. كما قلنا، billet d'avion aller-retour تونس اسطنبول من هداء طه Voyages créateur de bonheur. عندك 3G box من هداء اريدو ببحر. Bon d'achat ب 100 دينار من هداء BSM Call Center، numéro 1 des centres d'appel sur Sousse depuis 2006. مرة اخرى نجدوا لك تحيه. باش تاخذهم الكل انت ولا باش تقسم هكا على احباب ولا صحاب؟ نقسم مع 3G نتصور لك انت، ال billet d'avion ماكش باش تفلتوا، ال bon d'achat بالك تفرحش بشكون؟ بامي. ولا ليك انت زاد؟ للوالد. الوالدة هاجر، نبلغ لها تحيه، هي وبابا مصطفى. ربي يفضلهم لك. شكون ياخذ تحب تسلم عليه؟ سلام على زملائي الكل في STEG و surtout في سونترال سوسة. نسلم على اصحابي اللي يعرفوا غانم كل شيء. باهي. وشكرا لكم انتم. يعطيك الصحة غانم، اما شكون قصة دور البارح؟ في STEG. Incident وقع والحمد لله لاباس. باش نكملوا اللقاء معك على جوهرة FM، شنو تحب تقول في الاخر؟ نحب نشكركم برشا، نحب نبارك لكم على ال local الجديد، ان شاء الله مبروك عليكم، شكرا و merci bien جوهرة FM، ان شاء الله ديما متالقين وان شاء الله ديما فرحانين. يعيشك غانم، merci beaucoup ليك انت زاد. جوهرة FM. جوهرة FM. الدنيا وما فيها.